السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير يا ربي. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الريب المنزلي اللي كيجي رائع وكيجي عاقد ما شاء الله، كيف كيبان لكم كيجي زوين بزاف. كنتمنى منكم تدعموا القناة ديالي، واللي ما مشتركش فيها يشترك، وشكرا لكم بزاف. شوفوا بسم الله ما شاء الله الريب ديالنا كيفاش داير، يعني راه كيبان لكم ما شاء الله كيجي خاتر وكيجي زوين، تسحروا به كيجي رائع صراحة. شوفوا ما شاء الله القوام ديالو كيفاش داير. بسم الله على بركة الله، ندوز معكم الطريقة وفي نفس الوقت نذكر معكم المقادير. اول حاجة كناخذوا واحد يترو ديال الحليب، من الافضل الا كان عندكم نص نص باش تعرفوا القياسات. انا هنا عندي يترو، كنخوي نص الكمية كنديرها في واحد كاسرونه، كنضيف عليها السكر على حسب الذوق، وكنديرها فوق البوطه تطبخ ليا، ماشي تفيض غير كتبقى جاية في الفيضه ديالها. درت عليه السكر وغادي نديرو فوق البوطه، والكميه اللي بقات ليا في الحليب غادي نديرها في هذا البانيو، وغادي نضيف عليها دانون. بالنسبة للدانون من الافضل يكون دانون داك العاقد، ما يكونش كريمي، باش كتجي النتيجة ديال هذا الريب ديالنا زوينة وكيخمر لينا دغيا، يعني كيكون الشكل ديالو على هذا الشكل. صافي داك الكمية ديال الحليب اللي عندي كنضيف عليها دانون، وغادي نضيف عليها واحد شوية ديال ال vanille poudre. الا كان عندكم sachet poudre حتى هي تقدروا ديروها، sachet ديال ال vanille تقدروا ديروا جوج sachets ديال السكر vanille. صافي داك الحليب كيف ما كيبان لكم غير كيبدا يطلع ليا ديك الفيضه مع الجناب، كنطفي عليه وكنبدا نضيفو بالتدريج على داك الحليب اللي بارد مع التحريك. صراحة راه هاد الريب ديالنا ساهل ودغيا تيوجد لينا، الا وجدتوه هكا في الصباح يعني تقدروا تستعملوه هكا في العشية تفطروا به. صافي انا غادا نخويه في هاد القريعات، نتوما الا بغيتو تخويوه في قرعه كبيرة، انا خويته في هاد القريعات الصغار. وهاد العملية كنديروها والحليب ديالنا مازال دافي باش كيخمر لينا، ضروري ما نخليوش الحليب ديالنا حتى يبرد مرة. الا خلينا الحليب ديالنا حتى برد ما غاديش يتخمر لينا داك دانون مع الحليب، ما غاديش يختار لينا مزيان. كنديروا هاد العملية والحليب ديالنا كنحسوا به راه باقي سخون باش يبقاو لينا سخان ويتخمر لينا هاد الحليب ويختار. صافي هنا كنسد عليهم، وهنا خديت الكوكوط اولا الطنجره كنشعل عليها بحال اللي غير كنسخنها وكنطفي، وغادي ندير فيها هاد القريعات وغادي نسد عليها باش داك النفس كتسد فيها باش كيخمروا لينا دغيا. الا درتو هكا في قرعه كبيرة لويو عليها شي فوطه وديروها في الفران اللي كيكون طافي في الفران وسدوا عليها. صافي انا درتهم هنا في واحد الكوكوط وغطيتهم بواحد cachot وخليتهم تقريبا غير واحد 6 السوايع، وجيت باش نحل عليهم. وهنا حليت عليهم ومازال داك الحليب كنحس به سخون، ولكن شوفوا كيف كيبان لكم، يعني ما شاء الله راه داك الريب ديالنا اختار لينا، شوفوا ما شاء الله يعني اختار وعقاد. صافي هنا من بعد ما كتشوفوهم هكا اختار لكم داك الريب ديالكم، كتهزوا دوك القريعات وكديروهم في الثلاجة حتى كيبرد لكم. وهنا اختي من بعد ما بردوا جبتهم من الثلاجة، شوفوا ما شاء الله كيفاش كيبانوا، يعني راه كيبان لكم راه مازال داك الريب ديالنا خاتر. شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي، راه كيجي زوين صراحة. هنا غادا نخويه معاكم تشوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي خاسر ما شاء الله. شوفوا كيفاش كيجي، تسحروا به هكا في رمضان اولا حتى الفطور، وحتى الوليدات كيحماقوا عليه الصراحة، احسن من دانب ديال الزنقة. وهنا غادا نقول لكم بالصحة والراحة، وشكرا لكم بزاف.